صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين. النهاردة أول يوم في السنة الجديدة 1/1/2022. نطلب السلام والمحبة تنتشر بين جميع المسيحيين والمسلمين. احنا قناة لا تثير الفتنة ولا تثير الزعزعة ولا تثير أي شيء زي ما بيقولوا إخواتنا المسلمين. احنا قناة بنبشر بمسيحنا وبنبشر بكلمتنا الروحية وبنبشر بروحنا الروح القدس اللي بيحل على كل المسيحيين وقت المعمودية. المسيحية هي رسالة محبة، رسالة سلام. السيد المسيح من أول ما نزل على الأرض ونزل هو طفل واتولد في مزود بقر في وسط الحيوانات، في وسط الريحة الكريهة، عشان يورينا ان ملك الملوك رب الارباب هو شخص متواضع. رب المجد حب يورينا، هو كلكم عارفين سواء مسيحيين ولا مسلمين ان ربنا باستطاعته ان يعمل كل حاجة. فالاله العظيم دوت عشان يقدر بعد ما الشيطان اتكبر وحب ان هو يكون زي الاله، فضحك على آدم وحواء. فربنا كان قال إن كان حكم على آدم إن موتا يموت، ومن كتر محبته اضطر إن هو ينزل ويتصلب ويقيد الشيطان إبليس. طبعا محدش هيصدق أي حد غير اللي متعمد وغير اللي فيه الروح القدس إن هذا الملك الملوك ينزل في صورة طفل، والروح القدس يحل على عذراء وينشئ جسد جوه بطنها بدون معرفة رجل أو بدون معاشرة رجل. وده شيء محدش يعمله غير إله عظيم، إله المحبة، إله السلام. ولما السيد المسيح اتولد في مزود البقر في وسط الحيوانات والبقر والجاموس وفي عز الشتاء وما كانوش لاقيين حاجة يلبسوه، عشان يورونا ان احنا حتى في شدة احتياجاتنا وبشدة ألمنا وبشدة فقرنا نقدر نتحمل، لأن ملك الملوك اتولد وهو فقير جدا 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 من أم عذراء فقيرة جدا جدا جدا، أب جسدي وليس أو أب نقول يعني ما هوش أبوه الحقيقي، ولكن اللي رباه وعلمه النجارة، يوسف النجار، اللي الكنيسة ما اتكلمتش عنه كتير وما نعرفش عنه حاجة كتير. هذا الشيخ العظيم اللي كان بيمشي على رجليه والسيدة العذراء حاملة هذا الطفل العظيم وهي راكبة يعني حمار أو جحش، واخد بالك انت، وظهرها متني وشايلة الطفل. كلام جميل، كلام رائع. ومنذ طفولته إلى حتى إن صلب لم يهين أحد ولم يجرح أحد ولم يشتم أحد ولم يمسك سلاح ولم يطلب من أي حد إن هو يعتدي على حد، بل قال لك من لطمك على خدك الأيمن حول له الأيسر. هذه الرسالة التي أرسلها السيد المسيح، التي بعثها في نفوس البشر، ولكن كل البشر لم يستطيعوا أن يسمعوا هذا الكلام. ولكن من أراد أن يكون في السماء مع يسوع المسيح رب المجد فلابد أن يتبع أسلوبه ويتبع محبته. وقال حبوا بعضكم بعضا كما أحببتكم أنا. السيد المسيح قال أوصيكم وصية جديدة أن تحبوا بعضكم بعضا. هذه ليس وصية بجديدة، ولكنها الوصية الجديدة أن دايما تتجدد في جواك، تبقى جديدة دايما جواك، إنك تحب. من لطمك على خدك الأيمن حول له الأيسر. باركوا لعينيكم، طوبى إذا طردوكم وعايروكم وقالوا فيكم كل شيء شر كاذبين. ما أحلى هذا الكلام، في أحلى من كده دين؟ ما أعتقدش. أنا كل هدفنا إن احنا نبشر ونقول الكلمة الحقيقية، كلمة ربنا، الكلمة الجميلة، الكلمة اللي دايما بتكون في وسطينا. النهاردة البابا تودروس أرسل في رسالته في العام الجديد بيقول لنا كلام. بيقول لك البابا تودروس الثاني بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية إنه على الجميع البعد عن التلصص. يعني إيه؟ التحدث عن خصوصية الآخرين، يعني النميمة والتحلل بالصفات الكريمة وصفات السيد المسيح. وقال في عظته ليلة رأس السنة في صلوات القداس الإلهي المرقسية باسكندرية في العام الجديد لابد على الجميع أن يسمع جيدا
وينتقي كل ما هو مفيد وله قيمة، ويضيف إليه المعرفة والبعد عن الأشياء السلبية، مطالبا التحدث عن أعمال الله والتحدث بصورة إيجابية. وقال إن هذا العام الجديد يقرر فيه رقم 2، وهو رقم يفسر في الكتاب المقدس بالحب، لذلك هو عام الحب، متمنيا للجميع عام سعيد وسنة بها سعادة وبركة على الشعب المصري. وكان قد ترأس البابا تودروس بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المرقسية صلوات القداس الإلهي بالكنيسة المرقسية بالإسكندرية وسط إجراءات احترازية مشددة. وشددت مديرية أمن الإسكندرية الإجراءات الاحترازية في محيط الكنيسة، وفرض كردون أمني في محيط الكنيسة، ووضع بوابات إلكترونية والتأكد من هوية المصلين بإبراز البطاقة الشخصية. كما فرضت الكنيسة المرقسية إجراءات احترازية مشددة، ووضع علامات للجلوس حفاظا على سلامة المصلين وفق العدد المسموح به داخل الكنيسة وبالحجز المسبق. ويشارك البابا تودروس الثاني القداس القمص إبراهام إيميل وكيل البابا تودروس والأنبا بافلي أسقف عام الشباب وكنائس المنتزه والأنبا هرمينا أسقف كنائس قطاع وسط والأنبا إيلاريون أسقف كنائس قطاع غرب زراعة الكنيسة المرقسية وعدد من الآباء الكنيسة في الكهنة. كما جاءنا أيضا خبر مصر تصدر بيان شديد اللهجة بعد كارثة الصباح. ماذا بعد؟ مصر أعربت جمهورية مصر العربية اليوم عن بالغ الأسى وصادق المواساة لجمهورية السودان الشقيق أثر حادث انهيار منجم بولايد غرب كردفان، والذي أسفر عن وفاة عشرات الضحايا. وتقدمت مصر حكوما وشعبا في بيان لوزارة الخارجية بخالص التعازي لحكومة وشعب السودان الشقيق ولأسر الضحايا، متمنية سرعة الشفاء للمصابين، وأكدت على تضامنها الكامل مع السودان في هذا الظرف الأليم. وبالأمطار تزداد في 6 أكتوبر. أكد خبراء الأرصاد الجوية أن تشير آخر صور الأقمار الصناعية الآن إلى تكاثر السحب المنخفضة والمتوسطة على الإسكندرية، ولاحقا برج البرلس والعلمين وسيدي عبد الرحمن ومدينة الحمام والقاهرة، خاصة على شمال وغرب القاهرة الآن، مع فرص أمطار تزداد تدريجيا لتشمل كامل العاصمة والجيزة ومدينة 6 أكتوبر وكفر الشيخ والمحلة الكبرى ودمياط وشبين الكوم والنوبارية والبحيرة ودمنهور وكفر الدوار وميت غمر ودسوق وأبو المطامير، وتزداد في أماكن متفرقة أخرى من الدلتا وشمال وسط الصعيد مع الساعات القليلة القادمة. وفي سحب ممطرة بتغطي معظم مناطق شمال الجمهورية، كمان شمال الصعيد برضو هتلاقي أمطار متوسطة يعني تبقى شديدة جدا جدا. وأكد خبراء الأرصاد أنه متوقع أن ترتفع فرص الأمطار خلال الساعات المقبلة القادمة على مناطق من شمال الصعيد وخليج السويس. والنهاردة وبكرة كمان اللي هو النهاردة السبت تشهد البلاد امتدادا للأمطار خلال فترات النهار، أمطار خفيفة إلى متوسطة إلى مناطق الوجه البحري والقاهرة وشمال الصعيد. كما يشهد سقوط أمطار متوسطة إلى غزيرة في مدينة حبات البرد بنسبة حدود 60% في مطروح، وتبين وجود فرص أمطار خفيفة. درجات الحرارة: القاهرة العظمى 16، الصغرى 11، اسكندرية 16، 12، بورسعيد 17، 12، كاترين 13، 3، سوهاج 19، 9، أسوان العظمى 23، الصغرى 10. وده ما نقلناه من أخبارنا. تغيير سعر البنزين 2022، تدخل جديد من الحكومة في أسعار المحرقات. أسعار البنزين الجديدة مع اقتراب نهاية كل ربع سنة في مصر، بات موضوع سعر البنزين الجديد هو الموضوع الأكثر بحثا وحديثا بين المواطنون، فالكثيرون يتابعون سعر النفط عالميا وسعر الدولار محليا. وعلى الرغم من تأخر إعلان أسعار البنزين الجديدة مطلع أكتوبر الماضي، إلا أن لجنة التسعير التلقائي للمنتجات البترولية والمنوطة بمراجعة الأسعار كل 3 شهور
ستجتمع مطلع الشهر المقبل على أن يكون قرار زيادة أسعار البنزين أو تراجعه أو تثبيته التالي، وهنعرف في المفروض آخر الأيام القادمة. وتشمل الدراسة 3 محاور رئيسية لتحديد سعر البنزين الجديد، وهي سعر برميل النفط، وسعر صرف العملة الأجنبية، وأيضا حجم الإنتاج المحلي. وخلال آخر تسعير البنزين في يوليو 2021 كان سعر برميل النفط 75 دولار قبل أن يمر خلال 3 أشهر. وكانت لجنة التسعير التلقائي للمنتجات البترولية بمتابعة تطبيق التسعير التلقائي بشكل ربع كل سنوي قررت في اجتماع منعقد عقب شهر أكتوبر الماضي التوصيل بتعديل الأسعار الحالية السائدة في السوق للربع أكتوبر لديسمبر. سعر البنزين الجديد: سعر البنزين في 2022 فلا زال سعر البرميل النفط مقارب لسعر خلال الربع الماضي وحتى الآن، وذلك في انتظار المعطيات. وجاءت أسعار البنزين الجديدة كالآتي: 7 جنيهات للبنزين، و8.25 لل92، و9.25 لل95. واستعرضت اللجنة متوسطات الأسعار خام البرنت. ورفعت وزارة البترول بنزين وغاز السيارات بقيمة ربع جنيه للتر واحد، وسيتم تثبيت هذه الأسعار لنهاية العام الجاري على الأقل لحين الانعقاد. قلنا لتر بنزين 80 ب7، لتر بنزين 92 8.25، لتر بنزين 95 ب9 جنيه وربع. وقررت تثبيت سعر السولار إلى 6 جنيه 75 قرش. ولم يشهد التعديل الجديد للمنتجات البترولية سعر أسطوانة البوتاجاز، تشهد أسطوانة البوتاجاز تثبيتا كما هو. أما بالنظر لحركة سعر أنبوبة البوتاجاز اليوم، فإن سعر الأنبوبة البوتاجاز ظل كما هو أكثر من عام ونصف. وتسعى الدولة ضمن برنامج الإصلاح الاقتصادي للسيطرة على الأسواق وتنفيذ الحماية الاجتماعية للمواطنين، وأيضا تقديم الدعم المناسب. رئيس فرنسا يوعد بأشياء جديدة. رئيس فرنسا يحدد موعد نهاية وباء كورونا إلى الأبد. بيقول إيه بقى؟ رئيس فرنسا يحدد موعد نهاية وباء كورونا إلى الأبد. قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون اليوم الجمعة أن عام 2022 سيكون نهاية وباء كورونا، وذلك بعد أن أعلنت فرنسا تسجيل 232,200 إصابة جديدة بفيروس كورونا خلال ال 24 ساعة. وحققت فرنسا أمس رقم قياسيا جديدا في عدد الإصابات بفيروس كورونا بعد أن ارتفعت الإصابات المؤكدة إلى 206,243 إصابة جديدة خلال 24 ساعة بفرنسا. وكشفت السلطات الصحية في باريس بحسب قناة العربية أن عدد إصابات كورونا في فرنسا وصل ل 206,243 إصابة جديدة خلال 48 ساعة. وسجلت فرنسا الثلاثاء الماضي حصيلة مات 179,000 وأفادت هيئة الصحة العالمية الفرنسية بإحصائية محدثة بتسجيلها 179,807 خلال الساعات 48 ساعة، مقارنة ب 330,383 في بيانات أمس الاثنين. تجاوزت الحصيلة في هذا العام 9 مليون. وتمثل حصيلة كورونا ارتفاعا قياسيا محددا للإصابات الجديدة بالفيروس الذي تم رصده 25 ديسمبر. وأشارت محتويات الهيئة إلى عدد المصابين في غرفة العناية المركزة ارتفع إلى 83 من 83 ل 3416. إن السلطات الفرنسية رصدت 242 وفاة جديدة في المستشفيات مقابل 256 يوم الاثنين. ويأتي الارتفاع غير المسبوق للإصابات في ظل انتشار متسارع لسلالة أوميكرون الجديدة اللي بتعتبر أكثر انتقالا، بينما تبحث السلطات إجراءات جديدة لمكافحة المتحور خاصة تكثيف عملية التلقيح. وتضاعفت حالات دخول المستشفيات خلال الشهر الماضي، حيث يعد متحور أوميكرون جهود باريس لدرء إغلاق جديد. وأظهر أكثر من شخص واحد من بين كل 100 شخص في منطقة باريس نتائج إيجابية لتحليل فيروس كورونا. ويرتبط معظم الإصابات الجديدة بمتحور أوميكرون التي يتوقع خبراء حكوميين أنه سيكون ساندا في فرنسا خلال الأيام المقبلة، والذي يهيمن في مناطق أخرى بالفعل مثل بريطانيا حسب ما أفادت الوكالة. ربنا يشفي كل مرضانا، ويا رب يجعل هذه السنة سنة جميلة. وهنختتم شاهد
هدية الرئيس السيسي للمصريين في رأس السنة. شاهد هدية وثق حزب مستقبل وطن في مقطع فيديو توزيع هدايا من الرئيس عبد الفتاح على الأطفال والمواطنين بمناسبة رأس السنة الميلادية 2022. وأظهر مقطع الفيديو مجموعة من الشباب عددا من الهدايا ويوزعوها على المواطنين في الشارع، فيما تنوعت ردود فعل المواطنين والأطفال على استقبال الهدايا، وجاءت تعليقاتهم كالتالي: كل سنة وأنت طيب، وشكرا يا ريس، وده أحلى رئيس في العالم، وميرسي، بنحبك أوي بجد، وسنة حلوة على حضرتك يا ريس، ويا رب يخلينا ليك ويخليك لينا، وشكرا جدا يا سيد الرئيس على الأمن والأمان وكل حاجة حلوة بتعملها، وبحبك أوي يا رئيس، وكل سنة وأنت طيب. أعلن وزير النقل المصري المهندس كامل الوزير عن هدية مقدمة من الرئيس عبد الفتاح السيسي للمواطنين المصريين تتعلق بالسكك الحديدية مع بداية العام الجديد. طلب الرئيس عبد الفتاح السيسي من وزراء الدفاع والداخلية والإسكان انتهاء من مشروع الهوية البصرية لمدينة أسوان قبل حلول عيدها القومي في 15 يناير لتكون هدية لأهل أسوان. وقال الرئيس خلال ختام احتفالية افتتاح مدينة أسوان الجديدة على المسرح الروماني: وزارة الدفاع ووزارة الداخلية والإسكان هم دول اللي معاهم فلوس يخلصوا موضوع الهوية البصرية قبل يوم 15. العربيات والأتوبيسات بتتحط اللوجو اللي عرضته الجامعة الألمانية، وعلى محطة السكك الحديد ومنشآت أخرى لو اتكلف 100 مليون أو 500 مليون. دي دعوة من الرئيس السيسي. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وربنا يجعلها سنة سعيدة وسنة جميلة على الكل، ولكم كل عام وأنتم بخير، وسلام الرب يكون معكم.